Sinon بطبوطاتي، البارح قلت لكم راني حنوجد la valise تاع maternité، mais finalement ما كفانيش الوقت، مرضت، حكموني des douleurs insupportables، donc صراحة رقدت directement. اليوم راني راح نسقمها. Alors الحاجة الاولانية ديت هادية la moyenne، ما ديتش صغيرة كامل باش de un نكون à l'aise، ماشي نقعد نزير عليها باه تتغلق et tout. حاجة واحدة اخرى، شريت هادوما les rangements de valises، هادوما بزاف هايلين ويسهلوا. شغل ديري le côté تاعك وحدو، côté تاع la maman وحدو، le côté تاع البيبيه وحدو، le côté تاع par exemple les produits et tout وحدو. عندي تاني هادوما les trousses، شوفوا كل حاجة ستفتها، دوك نوري لكم كل حاجة ستفتها هنايا. هذا تنتنديه couverture، voilà. دوك كي نكملها كامل راني نوريكم بال détail. Donc انا مانيش حابة ندي بزاف صوالح، ديت une tenue اللي نخرج بها، ديت تانيت بيجاما 3 pièces وداخل pyjama et tout راني دايرة protège. ديت تانيت هادي robe de chambre اللي ندور فيها لتماك، لازم عفسه خفيفة. ديت تانيت concernant واسمهم يا ربي les sous-vêtements، هاد les soutifs شريتهم spécial تاع l'allaitement، يتفتحوا، voilà. وشريت تانيت des culottes. وحاجه واحدة اخرى، شوفوا ما شريتش gaine mais شريت une ceinture اللي تزيروا بها يعني كرشكم، parce que la gaine c'est déconseillé dès que تزيدوا تروحوا ديروا la gaine، parce que déjà كرشكم تكون منفوخه، donc لازم لكم une ceinture هكايا تشدوا بها يعني le tour de taille تاعكم، ومن بعد كي تبدا تتفش ديروا une gaine. Concernant البيبيه، شفت بلي راهم يدو بزاف، وما ديروا مليح في بالكم بلي كي تزيد ما راكمش راح تقعدوا تبدلوا لها، هذه حاجة ديروها مليح في بالكم. Du coup ديت une tenue لي كي تزيدي يلبسوها 100% coton جاية spéciale، و une tenue تاع الخرجه، ديت تاني تاع القماطه، ديت تاع السرة، ديت bavoir، وديت des serviettes، voilà، et un petit doudou. Sinon trousse de toilette spéciale bébé راني دارتهم وحدهم. Donc ديت لهنا une petite trousse، ديت هادوما صغاور، ما حبيتش ندير هادوك الكبار parce que يدو l'espace باطل. Donc ديت le nécessaire كيما هذا liniment، ديت تاني هذا huile de massage، ديت هذا تاني le shampoing، gel douche، ديت هادوما eau rafraîchissante، يعني درت شوية شوية قيس هذاك le jour هذاك ما يديروا لها. عندي تاني les lingettes، هاد les cotons اللي يمسحوا حاشاكم، donc un petit biberon، ديت هذا تاني le téton، ديت تاني les tétines en cas où. واش تانيت؟ هذا protège-tétons، وديت تانيت هدايا تاع ال bébé. وهذه ma trousse de toilette اللي فيها gel douche، shampoing، après-shampoing، lait hydratant، فيها تانيت la brosse، miroir، ال gants de toilette، فيها تانيت eau thermale minéralisante، وفيها brume، voilà، brume pour le corps.